وانا فطومه راني درت مشوشة تاعك وخرجت بمصداقيه، خرجت لي بمصداقيه فطومه، الله يعطيك الصحة، درتيها شابه. عاد انا درت فيها غير 4 حبات نتاع بيض البنات، وخرجت لي بمصداقيه البنات، خرجت لي روعه. الله يعطيك الصحة فطومه موني كويزين. وعلى الشيرات راني درتها وخرجت لي شابه البنات، قسما بالله العظيم خرجت لي ما شاء الله. وصفه بمصداقيه البنات، وصفه بمصداقيه. voilà البنات كيما راكم تشوفوا خرجت لي شابه بزاف. ها البنات كيما راكم تشوفوا، ها البنات هي دارت 6 تاع الحبات، انا درت غير 4، فهمتوا البنات؟ درت غير 4 البنات، وعندكم كي خرجت لي شابه بزاف. اش غادي نقول لك فطومه، الله يعطيك الصحة على هاد الوصفة هادي. درتها كيما قلت لك، درتها بالسميد تاع الذرة، خرجت لي ما شاء الله البنات، خرجت لي بمصداقيه الشيرات. وعلى البنات نقول لكم السلام عليكم وحتى الملتقى ان شاء الله باذن الله تعالى. ولا فطومه ربي يخليك، درتي لنا واحد الوصفة غادي نعتمد عليها. هاد الوصفة خفيفة تنجموا ديروها même للضياف كي يجوا عندكم هكا، ديروها بالخف. راني درتها البنات وخرجت لي شابه ما شاء الله، خرجت لي ما نحكي لكمش البنات، خرجت شابه بزاف. ولو خرجت شابه وخفيفة، شوفوا خفيفة، شوفوا كي خرجت البنات، خرجت شابه ما شاء الله عليك فطومه. les recettes اللي ديريهم ما شاء الله. voilà انا نقول لكم راني درتها وخرجت لي شابه بزاف. شوفوا البنات كي خرجت خفيفة. هي دارت غير درت 6، انا درت 4، فهمتوا؟ ما درت غير 4. voilà البنات شوفوا خرجت شابه بزاف. الله يعطيك الصحة فطومه. voilà اختي، وصفاتك في القمه، ان شاء الله يا رب العالمين توصلي والناس يعطوا واحد الاعتبار للوصفات اللي راكي ديريهم. voilà خواتاتي، راهم عندنا خواتاتنا بزاف يخدموا ويديروا الوصفات ويتعبوا عليهم، والناس كاين بزاف اللي ما يدخلوا لهمش، فهمتوا؟ انا راني درتها البنات، شوفوا. وكان تبغوها ديروها زعما تجيكم غليظة بزاف، كثروا البيض. voilà parce que les œufs على حساب les œufs، على حساب فهمتوا؟ انا درت غير 4. شوفوا كي خرجت ما شاء الله، خرجت شابه. الله يعطيك الصحة فطومه. نذوقها. شوفوا ما شاء الله، درتها كيما دارتها درتها، فهمتوا البنات؟ نقطت شوية في البيض بصح درتها خرجت لي شابه. الله يعطيك الصحة فطومه. اش غادي نقول لك، je te tire le chapeau، عندك واحد الوصفات ما شاء الله. الله يعطيك الصحة اختي، بالتوفيق ان شاء الله في قناتك يا رب العالمين. البنات دخلوا عند فطومه موني كويزين، عندها قناة شابه، وراني نبدا ندير في الوصفات نتاع الاخوات. غادي نبقى à chaque fois نسيي الوصفات اللي راهم يديروهم البنات، وغادي نشهد شهادة الحق parce que راني درتها، وعدتكم باش نديرها، راني درتها. شوفوا البنات ما خرجتش كاع كيما دارتها هي، بصح نقول لكم حاجة الشيرات، والله لا خرجت ما شاء الله. شوفوا كي طرية ما شاء الله. يلا السلام عليكم البنات، وحتى الملتقى ان شاء الله باذن الله تعالى وبركاته.